السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. حبايبي، النهاردة هنتعلم مع بعض مفرش جديد سهل جدا وبسيط بغرزة العنكبوت، وهنعيدها تاني بس بشكل جديد وبغرزة آه، مبتكرة للمفرش بتاعنا. العينة اللي أنا عملتها النهاردة مسافتها هقولها لكم في آخر الفيديو إن شاء الله. المسافة دي وكم كمية الخيط اللي بتاخدها هعرفكم عليها. تمام، بالخطوات. لو عايزة تكبري تزودي هنتابع مع بعض فيديو النهاردة، ويلا بينا نتابع الفيديو. هنبدأ مع بعض بخيط متوسط السمك وإبرة رقم 4 زي ما انتم شايفين. الخيط مش نوع مشهور، يعني نوع عادي، خيط عادي جدا. أنا كنت جايبة الشلة ب20 جنيه من مدة طبعا. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. هنعمل 52 غرزة سلسلة. عملت 52 غرزة سلسلة، تمام. وبعدين هبدأ أعمل إيدي كده في الجزء دوت، في الغرزة دي اللي هي الأخرانية. بطلع 1 2 3، بزود 3 وباخد الخيط. وفي آخر غرزة اللي أنا حاطة إيدي عليها اللي هي الرابعة من فوق، بعمل عمود بلفة، تمام. بدخل تاني وبعمل عمود بلفة في كل في كل الغرز اللي أنا عملتها. بلف عليها تاني وبعمل فوق كل غرزة عمود، تمام. بكمل أنا لغاية آخر الغرز بتاعتي وهرجع لكم تاني. كملنا السطر بتاعنا كله عواميد ودخلنا على السطر الجديد. 1 2 3، لفينا الشغل ودخلنا، عملنا فوق كل عمود عمود. هنمشي برضو السطر التاني بنفس الطريقة، تمام. يعني بنعمل سطرين من العواميد بالشكل ده زي كنار المفرش بتاعنا، بحيث بيبقى داير ما يدور الايه الوحدات اللي هي العواميد دي، تمام. انا هبدأ اكمل للاخر وهوريكم الشكل النهائي. كده انا خلصت الصفين بتوعي. هبدأ بعد كده اعمل الصف الجديد. بطلع ب3 سلسلة وبلف الشغل بتاعي بالشكل ده، وببدأ اعمل 3 عمود تاني غير السلسلة اللي انا عملتها دلوقتي، السلاسل، عشان يبقوا 4 عمود بلف، تمام. وبعدين باخد 2 سلسلة وبعد 1 2، وفي التالتة هنا بعمل عمود. 2 سلسلة وبعد 1 2، وفي التالتة بدخل أعمل عمود. 2 سلسلة، 1 2 3 عمود، 2 سلسلة، 1 2 3، 1 2. بعمل الخطوة دي على مدار كل السطر، وباجي زي ما بدأت ب4 بنهي كمان في الآخر هنا ب4، تمام. هكمل السطر أنا وهرجع لكم تاني. كده خلصنا السطر بتاعنا هنا 4 وفي البداية 4، تمام. بنيجي نطلع السطر الجديد بال4 بتوعنا برضو. 1 3، بنلف الخيط وبنطلع ب4، مش بنبدلهم، بتبقى ثابتين على طول شغلنا. دي البداية، تمام. وبعدين بنعمل 2 سلسلة وبندخل نعمل عمود فوق العمود. 2 سلسلة وعمود فوق العمود، 2 سلسلة، عمود فوق العمود. وبعدين أنا بشتغل بعد 4، يعني بعمل 1 2 3 4، بشتغل في ال5. هعمل العمود الأخراني كده وادخل في الخامس هنا واعمل عمود، 2 عمود، وفوق العمود عمود، تمام. وبعدين 2 سلسلة، بعمل عمود، 2 سلسلة، بعمل عمود فوق العمود، 2 سلسلة،
بعمل عمود، 2 سلسلة وبعمل عمود، 1 2 3 4 وبعمل 2 سلسلة عمود ال5، وفي الركن ده اللي هو اللي عليه الدور بعمل 2 عمود في النص، وفوق العمود بعمل عمود. تمام. وبعدين 2 سلسلة وبكمل للآخر الشغل بتاعي. تمام. اهي بيبقى 4، 1 2 3 4 بعمل في ال5، وبعدين 1 2 3 4 5 وبعمل هنا، يبقى في النص في 5، وبعد كده هنا 1 2 3 4. تمام. اهي 1 2 3 4، يعني 1 2 3 4 في ال5 بعمل، والناحية التانية برضو بعمل نفس الطريقة. تمام. هكمل انا السطر بتاعي وارجع لكم تاني. كده وصلت للسطر الجديد وببدأ اعمل نفس النظام، بعمل 2 سلسلة وبطلع فوق كل عمود بعمل عمود. تمام. بعد ما طلعت ال4 دول طبعا الثابتين دول معايا في كل سطر، 2 سلسلة وبعدين العمود، 2 سلسلة والعمود. عملت كده 1 2 3، جيت قبل ال4 بتوعي دول هنا عملت عمود، 2 عمود، وفوق العمود عملت عمود، وبعدين 1 2 3 4 5 6، وجيت الناحية التانية من العواميد هنا عملت العمود الأخراني ودخلت جوه عملت الايه 1 2 عمود والعمود الأساسي. تمام. بعدين 2 سلسلة وادي الشكل بتاعي اهو. تمام. بدأت أعمل العمود دوت أشتغل فيه عمود، 2 سلسلة، عمود، 2 سلسلة، عمود. وبرضو قبل ال4 دول قبليهم بدخل بعمل 4 تاني اللي هما 2 في النص و2 من الجناب اللي هي العواميد يعني. تمام. بعدين بطلع 1 2 3 4 5 6، باخد الخيط وببدأ أعمل الناحية التانية ال4 عواميد بتوعي. 4 2 سلسلة وبكمل للآخر زي ما بدأت معاكم بالايه الجزء بتاع الوحدات هنا المفرغة. تمام. بقى اكمل انا بالناحية التانية وبرجع تاني بطلع عشان ابدأ السطر الجديد في الرسمة بتاعتي اللي حوالين يمين وشمال الايه الغرزة. تمام. هكمل السطر وهرجع له. كده انا خلصت السطر بتاعي وبدأت السطر الجديد، وجيت في الجزء اللي هو عملت وحدتين مفرغين بالشكل ده، او جيت عملت هنا قبليهم عملت 1 عمود، 2 عمود، وفوق العمود هنا عملت عمود، بعدين 1 2 3 4 وسبت دول، وجيت في السلاسل الست هنا عملت غرزة حشو، طلعت 1 2 3 4 وعملت بالشكل ده هنا نفس اللي انا عملته 4. غرزة العنكبوت بطريقة جديدة جميلة جدا ومشهورة وبنفنن فيها زي ما احنا عايزين، وبديكوا أفكار كتيرة ليها طالما هي مطلوبة، خصوصا في المفارش. بعمل 2 سلسلة وباجي اخد فوق العمود عمود، بيظهر قدامي الوحدة اللي قبل ال4 فبدخل فيها بعمل 4 تاني كده 3، والعمود الأخراني هنا ب4. تمام. بعدين 1 2 3 4 وباجي هنا بعمل غرزة حشو وبطلع 4، وباجي في الآخر هنا وباجي بعمل
1 2 3 4 2 سلسلة، وباخد الوحدة بتاعتي اللي هي الوحدة المفرغة بكملها أنا للآخر وبطلع بالسطر الجديد كمان. وآدي الشكل النهائي للإيه الغرزة بتاعتي أهي. الرسمة بتاعتي بتاع الصف دوت وضحت لي شوية شكل الرسمة. هكمل وهي أرجع لكم أو أوضح لكم بقية الرسمة بتاعتنا. خلصنا السطر بتاعنا وبدأنا السطر الجديد وعملنا أول وحدة بالشكل ده. هتبقى واحدة بس اللي هي فاضلة هنا. بنيجي ندخل في الفراغ اللي وراها اللي هي قبل دي بنعمل 4 برضو بالشكل ده. طبعا احنا تقريبا اللي متابع معايا الفيديوهات حفظنا الغرزة وطريقة عملها، بس طبعا التقسيمات الجديدة للشكل الغرزة الجديد هي دي اللي بتبقى بتفرق معاكم. بنطلع 1 2 3 4 5 6 وباجي هنا في غرزة الحشو قبليها بعمل غرزة في السلاسل وادخل جواها اعمل غرزة، والناحية التانية بعمل غرزة واطلع 1 2 3 4 5 6 واجي هنا في العمود ده بدخل اعمل عمود، وفي الفراغ السلسلتين بعمل 2 عمود فوق العمود الاولاني عمود، وبعدين 6 1 2 3 4 5 6 غرزة حشو قبل الغرزة في الغرزة وبعدين. وزي ما عملت الناحية دي بعمل الناحية التانية بكمل بقية السطر وهرجع لكم تاني. سهل جدا وبسيط وإن شاء الله يعجبكم الشكل النهائي للمفرش. كده أنا خلصت الرسمة بتاعتي اللي هي التزايد بتاعي في الرسمة تمام. هبدأ بعد كده هعمل التناقص علشان أقفل الرسمة بتاعتي. فهبدأ هنا ب2 سلسلة زي ما انتم شايفين، وبعدين بعمل العمود وبعدين 2 سلسلة وباجي العمود الأخراني وببدأ هنا في السلاسل بعمل 3 عمود بلفة 2 3 اللي هما الأربعة على بعض بالشكل ده تمام. وبعدين ببدأ أعمل 6 سلاسل 1 2 3 4 5 6 وباجي في النص هنا بسيب غرزة بدخل في الغرزة التانية وأعمل حشو 1 2 3 4 5 6 وباخد الخيط وفي الفراغ هنا بعمل زي ما عملت هنا 3 في السلاسل بعمل 3 برضو في السلاسل تمام. في العمود الأولاني بعمل فوق العمود عمود بعدين 2 سلسلة بعمل في العمود الأخراني عمود وبدخل بعمل 3 عمود في السلاسل عشان يبقوا 4 عمود بلفة تمام. بعدين 1 2 3 4 5 6 وباجي في السلسلة اللي في النص في غرزة الحشو سوري وبعمل غرزة حشو وكمل بعد كده بقيت الرسمة علشان الفيديو اللي ما يطولش معانا. فهكمل انا بقيت الرسمة وهجيلكم تاني ونفس اللي عملته الناحية دي بعمله الناحية دي وبكمل وبطلع بالسطر الجديد. هنبدأ السطر بتاعنا. طبعا احنا بنطلع بالأربع دول وبنعمل الوحدات بتاعتنا وبنيجي في الجزء دوت وبعمل العمود وبرضو بدخل في السلاسل عشان انا كده بعمل تنقيص وبقفل الرسمة بتاعتي. بعمل 3 في السلاسل غير العمود عشان يبقوا 4 وبعدين 2 سلسلة والناحية التانية بعمل 3 برضو 2 سلسلة بدخل هنا بعمل عمود 2 سلسلة عمود 2 سلسلة عمود
4 كده، بعدين 1 2 برضو الناحية التانية بشتغل 3 في السلاسل وعمود فوق العمود اللي هيقابلني بالشكل ده. تمام، اهي الرسمة وضحت معايا. تمام كده، انا قفلت كده الرسمة بتاعتي اهي، قفلتها غرزة العنكبوت بتاعتي قفلتها، وقفلت الناحية التانية برضو اهي. هكمل انا السطر وهرجع لكم تاني عشان نعمل الغرز الجديدة بتاعت العنكبوت والبداية الجديدة التانية.